وصلوا لمنصة التتويج الحسيني. انت حلو اليوم من تصعد على هاي المنصة، منصة التتويج، منصة الطليعة اللي تمثل خدمة الإمام الحسين سلام الله عليه. وشفتوا الناس شلون حبتكم من خلال المقاطع وتفاعلت وياكم. إن شاء الله منا ننطي كلمة للإمام الحسين إنه إحنا ثابتين على هاي الخدمة. شكرا، شكرا جزيلا. وجوهكم صفر صايرة شنو؟ الله يحفظكم إن شاء الله حبيبي. المركز الثالث على فئة البراعم لبرنامج منشد العراق علي رضا سعد من النجف الأشرف. كل التوفيق علي رضا سعد من النجف الأشرف، المركز الثالث. موفق، مبروك، تستاهل حبيبي. كل التوفيق إن شاء الله. ايش شباوة على الكاميرا.